ممكن تعطينا شي تسريع القضية اللي انت متابع فيها؟ بصراحة اختي، انا كنت كنبغي واحد البنت. فينا كتعرف، اللي كيبغي شي وحده خصو يدخل من الباب. انا جيت ندخل من الباب، الحمد لله دخلت من الباب، ولكن ما دخلتش من الباب التحتية حيت جبرتها مجدوده، دخلت من الباب الفوقيه. الوالدين ديالها كيسحاب لهم انا شفار. قلت لهم زعما انا جيت نخطب البنت ديالكم، فهمتيني؟ اها، شنو وقع من بعد؟ والو، بقاو كيطلبوا شي مطالب هيدا، وانا ماشي مصباح السحري، يعني بقاو كيطلبوا لي الدار والطوموبيل والخدمه. ما عنديش، فهمتي؟ لا، اسمح لي، راه هادشي من البديهي خصو يتوفر فيك باش تزوج. موفر موفر، حب. مزيان، يعني خدام؟ حب، احساس، خدمة كاينه الحمد لله. مستخدم ولا موظف؟ والد التقاعد، يعني الخدمة déjà كانت في الدار. والدار؟ الدار الحمد لله عندي واحد 5 المترو، واحد الصالون، قادر نرجع فيه بيت ونعيشوا مع بعضنا بجوج بينا. دابا انت ما عندكش الدار وما عندكش الخدمة وباغي تزوج؟ طوموبيل طوموبيل. مزيان، شمن عندك؟ الجار ديالي كيخليها لي نخسلها له، يعني كيقول لي فوقاش ما احتاجتيها ها هي كاينه. واخا، بلاتي، هربنا على الموضوع. شنو السبب اللي خلاك متابع في هذه القضيه؟ صراحة أنا عملت المحاولة الأولى فشلت، قلت نعمل المحاولة الثانية، صدق شنو؟ دخلت من الشرجم، ديت للوالد ديالها شي مسائل باش نوفر بهم ديك الدار والطوموبيل والخدمة. هذا هو الحل، حب، إحساس إحساس.